السلام عليكم، إن شاء الله يا ربي تكونوا بخير وبصحة وعافية. عندي شوية جريوات قلت والله غير نديرها قراصة ونشارك معكم الوصفة. كان عندي شوية زدر تاع دجاج رحيتو، خلط له شوية بصلة مرحية، شوية ثوم، فلفل كحل، شوية توابل الدجاج، ملح، موطارد، وشوية زيت، شوية طماطم مصبرة. خلطت كلش مليح وغطيتهم بالبابي فيلم وحطيته في الفريكو. وهنايا عندي جريوات، درت شويه بطاطا معاها ماشي بزاف، قطعتها كيما هكذا مرسوات طوال، قطعتها رقيقه هي والبطاطا باش يطيبوا لي. والبصله اللي قعدت لي درت عليها شويه ملح، شويه فلفل كحل، شويه ثوم، وشويه طماطم مصبره، توابل دجاج، وشويه زيت. خلط كلش في بعضاه. جبت البلا درت فيه شويه زيت، وهذيك البطاطا اللي عندي حطيت عليها هذيك البصله اللي داويتها، دخلتها مليح في بعضها يعني. وجبت الدجاج اللي وجدته، وبديت ندير فيه في البطاطا. حطيت البطاطا من تحتها وحطيت فوقها الجريبات وزدت عليها صدر الدجاج اللي قعد لي، وغطيت كلش. وهذيك البصله اللي قعدت لي زدت حطيتها فوق الجريبات. وهذاك الطبسي درت فيه شويه ماء وغسلته مليح وحطيته عليها. وبعد ما طابت درت عليها زوج بيضات، شويه فرماج رابي، وشويه فلفل كحل، شويه ثوم، شويه ملح، وشويه حليب. خلط كلش. وهنايا طايبة درت عليها هذاك الخليط تاع البيض، وزدت قلبتها في الكوشة تتحمر وطيب مليح، يطيب لها البيض مليح. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش بالجيم والاشتراك، وها هي طايبة، والسلام عليكم.